يا لاهيا في دروب الحياة تسير الخطى في دجى الحيرة وتقضي الزمان بغير اعتبار. ويدك أبصر من الغفلة ولا تك يوما مع السابرين وتحيا بعيدا عن السنة ودع نزوة أو مكانا مريبا. وحاذر أخي من الزلة ولا تسترح بالهوى برهة وعف تسامى. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن الله يحب معالي الأمور وأشرافها ويكره सफसाफहा। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अल्लाह ताला बुलंद बाला और बाइज्जत मामलात पसंद करता है और घटिया बेहुदा मामलात नापसंद करता है।